ما اريد. حضرة قلبي. بهذا حضرة المواطن. يخالف، بعدين اخر شيء يجي قدامي يدي السيارة ويقول لي وين ال role play؟ تمام. بعد عنك 1000 متر قلبي، شلون شفتني؟ تمام، خليه ينزل من السيارة. سوي له اجبار خروج باتمان. ماكو. تفضل. اساعدكم لو ما يحتاج. افتح السيارة. افتح السيارة. افتح بس. السيارة، افتحها. تحت والله سوي انت ما سويت اجبار دخول. ايدي، اسمع. افتح السيارة. ضيفها، افتح. اعطيني اعطيني يا باتمان، باتمان، باتمان حبيبي، اعطيني اياه. باتمان. باتمان. ايش بيه هذا؟ بس هذا الشيء. هذا وين باتمان؟ صويا، يلا. شنو تهمته؟ تهمته انه تهمته. خالف. اي. قاطع خالف اشارة وهارب من العساكر. اي. تمام. باتمان، لو منا شوي غرمتوه اشتد حيلك، ترى تغطيه والله العظيم. اذا قاطع اشارة ليش ما غرمته؟ نو. يا عفوا. غرمة كان يفلت. هرب. امير، اقول لك سؤال. يا حياك. ظلي اذا الشرطي بعد عني هذ مسافة هو قاعد يلاحقني، هل يجوز لي ان اخفق في السيارة؟ تخفي السيارة؟ انا إيه. طيبها. ديفها قبالي، قبل ديفها. طيبها قبالنا وقام يمشي، شو اسمه، يقول شنو ما ادري كم. قبالك لو بعد 400 متر؟ قبالي، ترجع شوف. شلون بالله قبالك؟ عندنا تصوير، لا يصعد. ترى شوفوا متابعين، لايكات لايكات، ترسونا باللايكات يا حبايبي، ترسونا باللايكات. امشي لايكات. والسيرفر اسمه عراق لايف، احلى سيرفر ونسى بيه حبايبي، يعني السيرفر اسطورة، اسطورة السيرفر، واي واحد يدخل هلا بيه، بس يجي داخل يقول لكم من طرف اليوتيوبر، ان شاء الله يصير خير. تمام، اهم شي ترونا باللايكات حبايبي. راح نوقف هنا شوية، خمسة لايكات، تابعوني بعد ذلك حبايبي. السيرفر اسمه عراق لايف، ما من ما تصدقون، السيرفر اسمه عراق لايف، نسبي اسطورة وفشي. شلونك حبيبي ادمن؟ على قلبي. ادمن. تفضل. بس سؤال. جواب. صح هذا السيرفر ونسه؟ ايه. صح لو لا؟ ايه. بس اعطينا دم محيط وياك اول شيء. روح. هاي مشكلة معنا. شوفها من الإدارة، فشي الإدارة. شوفوا قلوبه طيبة، آدمينية حلوين وقلوبها طيبة والمواطنين ما يسوون مشاكل ولا شيء، وأحسن آدمينين هو بعراق لايف. اكو بعض أحسن سيرفر هو عراق لايف حبايبي. همسي لايكات متابعين، تقدرونا باللايكات، همسي اللايكات، همسي اداني لايكات. هذا العسكري وياي نائب العريف، شلونك نائب العريف؟ بعد قلبي راح لك. ايوه، شنو تقول للمتابعين؟ لايكات لايكات. علي صوتك. اقول لهم لايكات لايكات. بس. واشتراك. قول لهم خليهم يفوتوا بعراق لايف همين وياك. فوتوا همين بعراق لايف بالديسكورد همين. ويطبون الداخلية ويانا على ونسه. خلينا بس وقف، خلينا نشرح. قلم. شو هذا؟ خاب عندنا شو هذا الكلام؟